هذا اليوم طالع طالع هو وجماعة، اتركه لا تلحقه، بس بدي الموضوع بكره يخلص.